برشا بال geste اللي عملها، معناتها يدور في تونس معناها بكل تواضع وبكل معناها حرية في بلاد الحريه، خاطر هذيك هي راي تونس. فهمتني؟ احنا تونس ناس شعب مضياف وشعب يحب البراني ويحب معناها معناتها نحبوا الشعوب الكل معناها. لا، المشكلة الحكاية جت بالبراني مش من تونسي، معناتها ما شفناش سياسي تونسي يعمل. اي، ما شفناش بالحق. انا ماذا بيا نشوف رئيس جمهورية يلبس لبسه عادية ويدور. وحده. لا لا، نتصور كان رئيس جمهورية يهبط يدور وحده لما ما يروحش. ولا ما عادش رئيس حكومة ولا. بالحق. تو رئيس حكومتنا مشى لفرنسا ودار بحذا. تونس لا. في تونس لا، اي والله غريبه، ما نعرفش علاش بالحق. انا نشوف parfois معناها يحطوا des vidéos نتاع رئيس امريكي يحوس بسكليت ولا رئيس الماني ولا مستشاره في البرلمان ولا حاجة بالبسكليت وهي تدور وتقضي ودرا شنو. هذه ما تصيرش في تونس، ممكن ما تصيرش في المجتمعات العربية بصفة عامة للاسف. اي، شنو تغني محمد السادس؟ Message. كي جيتينا، كي جيتينا مرحبتين، كي جيتينا ما شميتش العادي فينا. تن. سيدي اهلا وسهلا. الفين مرحبا بالعين الكحله. هاي هاي، انا عارف خلي ما هوش حاجة سهلة، خليت كل في الكل وزرتينا. هاي هاي، وكيف جيتينا هاي، كي جيتينا هاي، وكيف جيتينا مرحبتين، كيف جيتينا ما شمتش العادي فينا. برافو برافو. شهرزاد هلال تتغزل بمحمد السادس ملك المغرب، حلو كعنوان يعمل buzz. ما يسالش، مش مشكل.